لا جدو، أنا ما رح أتجوز إلا الشاب اللي رح أحبه ويحبني. ما في حياة من دون حب. مش عم صدق إنه في رجال مثلك ممكن هالقد يكون رحوم مع مرته. أنت واثق من شمس؟ بس مريت الحب بيدمر صاحبه. باب تريس كل يوم 6:30 المساء. شمس قلبي رح ينفجر على LBCI دراما.